تعالي أقولك على الوصفة السريعة المنقذة في الجو اللي احنا فيه، بدون لحوم، بدون بيض ولا زبدة ولا سمنة ولا حتى حليب. هتطلعي معاكي فطاير الإنقاذ، فطاير الطاسة السريعة والسهلة جدا. هتطلعي معاكي كمية رهيبة جدا من الفطاير بدون لحوم وبنص كيلو بس من الدقيق. طعمتها كده يا جماعة مفيش لا قبلها ولا بعدها. حطي لايك للفيديو واشتراك ومتابعة لو أول مرة بتشوفيني، وفعلي الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. هنبدأ أول حاجة مع بعض بالعجينة. معايا نص كيلو من الدقيق، حوالي 4 كوبايات من الدقيق المج الإزاز اللي هو بتاع الشاي. هنزل عليه بمعلقتين كبار كده من السكر، نص معلقة كبيرة مش مليانة من الملح، نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. استخدمنا بيكنج باودر مع الخميرة علشان يخلي العجينة هشة وقطنية جدا. معلقة كبيرة من اللبن البودرة لو متوفر، مش متوفر استغني عنه مفيش أي مشكلة خالص. وأقلب المواد الجافة دي مع بعض بالشكل ده، وأنزل عليها معلقتين كبار كده من الزيت وأقلبهم مع بعض برضو كويس جدا. ودلوقتي مرحلة العجن، هنعجن سواء بمية دافية أو حليب دافي اللي متوفر عندك. تقريبا مقدار الأربع كوبايات من الدقيق بياخد معايا كوباية وربع من السوائل، سواء مية سواء حليب. ممكن مقدار المية أو السوائل يزيد أو يقل حسب نوعية الدقيق اللي انت مستخدماها. أهم حاجة المية أو الحليب يكونوا دافيين، يعني ولا هي سخنة أوي تموت الخميرة ولا هي باردة أوي مش هتشغل الخميرة معاكي. وضيف المية بحرص شوية بشوية لغاية ما تلاقي العجينة لمت في إيدك ولزقت وثابت الطبق. في المرحلة دي هتوقفي إضافة السوائل. أخدت معايا بنفس مقدار الكوباية 200 ملي، كوباية وربع كده من المية الدافية. هعجنها لغاية ما توصل للمرحلة دي إن هي ثابت الطبق ومسكت في إيدي بالشكل ده. هحط رشة من الدقيق على الرخامة واعجنها بقى وافردها والمها معايا كويس جدا جدا. مرحلة العجن دي مهمة قوي، من 5 ل7 دقايق كده عجن متواصل لغاية ما توصل معاكي ان العجينة طرية مش ملزقة ومش ماسكة في ايدك ولا في الرخامة، عاملة كده زي قطعة الملبن او اللبانة زي ما انتوا شايفين كده، خطيرة. وهتطلع المعجنات بتاعتك هشة ورهيبة جدا. هاتي الطبق اللي كنت شغالة فيه، حطي فيه معلقتين من الزيت، وابدأي ان انتي كوري كده فيه العجينة علشان لما تخمر وتطلعيها ما تتهدرش معاكي وتلزق جامد في قلب الطبق بالشكل ده. غطيها بكيس بلاستيك وفوطة، وفي الصيف سيبيها نص ساعة وفي الشتاء سيبيها ساعة كاملة. وتعالي بقى نحضر حشوة البطاطس الخطيرة جدا. معلقتين 3 كبار من الزيت، مكعب من الزبدة أو السمنة أو ممكن زيت بس مفيش مشكلة. على ايدي كده مقطعة حباية متوسطة من البصل وحبايتين من الفلفل الأخضر، وتقدري تحطي كمان فلفل ألوان برضو مفيش مشكلة، وفص واحد بس من الثوم هيدي ريحة حلوة جدا للخلطة بتاعتنا دي. هشوحهم على نار عالية بالشكل ده لغاية بس ما البصل يدبل شوية، مش عايزاه ياخد أي لون. في المرحلة دي مقطعة معايا نص كيلو من البطاطس لمكعبات الحجم بتاعها متوسط، قشرتها وقطعتها وغسلتها. هبدأ دلوقتي ان انا اشوح البصل مع الفلفل مع البطاطس. حطي بقى معاكي التوابل، رشة من الملح حلوة حوالي نص معلقة صغيرة، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، نص معلقة صغيرة من البابريكا هتديني لون وطعم حلو قوي. والاساسي معايا نص معلقة صغيرة من الكمون. الكمون طبعا مع حشوة البطاطس بيكون رهيب. ونص معلقة صغيرة من السبع بهارات أو توابل لحمة، أي توابل مشكلة بتستخدميها علشان تدي معاكي ريحة حلوة كده للخلطة. حابة تحطي زعتر، روزماري، أي أعشاب انتي حباها مفيش مشكلة. زي ما قلتلك حطي فلفل ألوان، حطي معاكي شوية شبت أو بقدونس أو كزبرة، جزر، طماطم، اللي انتي حابة تضيفيه. انا نزلت معايا بمعلقه كبيره كده من الكاتشب هتدي لون وطعم حلو. حابه تستغني عنها مفيش اي مشكله، ممكن برضو تحطي معلقه كبيره من صوص الباربيكيو. وحطيت نص كوبايه من الميه بالشكل ده، وههدي النار على الطاسه واغطيها واسيب البطاطس لغايه ما تستوي معايا تسويه كامله تماما بالشكل ده. والميه كده اللي فيها تتشرب هي كده جاهزه عندي. هطلعها في طبق واسيبها تبرد تماما. كانت في المرحلة دي العجينة خلاص اختمرت معايا. بفضي التخمير، بصوا بلمها ازاي من الطبق ما بتكونش ملزقة فيه بسبب الزيت اللي احنا حطيناه في الطبق. وابدأ ان انا اقطعها حسب مقدار الفطاير اللي انا عايزة اعملها. انا قسمتها معايا وصغرتها شوية بعد كده لتقريبا 14 قطعة. هبدأ دلوقتي ان انا اخد القطعة دي تقريبا بحجم الليمونة الكبيرة اللي هي الليمونة الأضاليا او البرتقان البلدي الصغير.
هعملها كرات كده لمها زي السرة واحطها معايا تحت كيس بلاستيك علشان الوش بتاعها ما ينشفش ويشقق. وابدأ دلوقتي ان انا اشتغل معايا في اول كورة انا جهزتها. هبدأ ان انا اغطيهم واخد اول كورة. بصوا حشوة البطاطس يا جماعة خطيرة، تقدري تعمليها اصلا وتغمسوها بالعيش، طعمها حلو جدا. ممكن كمان لو عندك معلقة لحمة مفرومة تضيفيها عليها، مفيش أي مشكلة. هنتكلم دلوقتي عن الحشو. باخد أول كورة وافردها معايا على الرخامة بالشكل ده، بحجم كده الرغيف بتاع سندوتشات الفول والطعمية، الرغيف اللي هو البلدي الشامي الصغير ده، الرغيف الشامي الأبيض. ابدا ان انا افردها بسمك متوسط، ولا رفيع قوي ولا سميكه قوي. واخد بقى حشوه البطاطس الخطيره دي احطها في نص الفطاير بالشكل ده على العجينه. احط معايا قطعه جبنه موتزاريلا لو متوفره، مش متوفره عادي جدا استغني عنها. واقفلها زي القطايف بتاعه رمضان بالشكل اللي انتوا شايفينه، وامسكها على ايدي واتاكد كده من القفله بتاعتها. كده هتكون جاهزه. احطها في اي صينيه جنبي كده واغطي وشها برضو علشان ما ينشفش ويشقق معايا. تقدري تعصجي كده معلقه لحمه مفرومه او لو متبقيه عندك وحطيها على حشوه البطاطس دي، هتكون حلوه قوي. ممكن تعمليها بحشوه عصاج مفروم بس فراخ، اعمليها بلانشون، جبنه فيتا، بطاطس محمره، اللي انت حباه واللي متوفر عندك استخدميه، مفيش اي مشكله. البطاطس دي اصلا طعم العجينه وجمالها بيكون مغطي على الحشوه. كده الفطاير جاهزة معايا، على طول بقى نبدأ في التسوية. هقولك دلوقتي ازاي تسويها في الفرن، ولكن احنا هنسويها على الطاسة. معلقتين 3 كبار من الزيت هفردهم في الطاسة بالشكل ده. الطاسة تسخن كويس جدا، ولكن أهم حاجة في التسوية النار عندي يا جماعة هادية جدا. لازم النار تكون هادية علشان دي عجينة ولسه عايزة تستوي. هحط بقى الفطاير بالشكل ده وعلى نار هادية، ومحركهاش لغاية ما تاخد لون حلو أو لون مطلوب من الجنب اللي تحت زي ما هتشوفوا. أبدأ إن أنا أقلبها على الجنب التاني بالشكل ده، محركهاش أبدا لغاية ما تبدأ إن هي تلون، أحركها على الجنب التاني. وهنحركها معانا أو هنقلبها على الأربع جوانب علشان تاخد لون حلو من كل الجوانب. بصوا بعد ما أخدت لون من الجنبين، هحاول بقى إن أنا أوقفهم بالشكل ده واسندهم على بعض علشان تاخد معايا لون من الجنب ده. تاخد لون من الجنب ده هقلبها برضو على الجنب التاني، ولا هتتفتح معاكي ولا حشوة هيطلع ولا أي حاجة، ما تقلقيش خالص. تسوية الطاسة سريعة جدا، تقريبا توتال التسوية بتقعد 5 دقايق في الطاسة. دقيقتين هنا دقيقتين هنا دقيقة هنا، بتلاقيها على طول استوت. أهم حاجة النار تكون هادية علشان الفطاير العجينة بتاعتها تستوي معاكي كويس قوي. لما تاخد اللون حلو من كل الاتجاهات أبدأ إن أنا أخرجها. لما أجي أشتغل في الدور اللي بعده بسيب الطاسة تهدى معايا شوية. بعد كده ببدأ إن أنا أحط لها معلقتين الزيت وأحط معايا الفطاير، علشان لو الطاسة سخنة قوي أو النار عالية هتلاقيها لونت معاكي بسرعة، وبالشكل ده العجينة هتكون لسه ما استوتش. هطلع بقى الفطاير وتعالوا نشوف يا جماعة الجمال. بصوا الجمال من كل الاتجاهات، ما شاء الله خطيرة. طب لو عايزة تعمليها في الفرن، بترصيها في صينية مدهونة مسحة بسيطة من الزيت، ودهن الوش بتاعها بأي حاجة انت متعودة عليها في المعجنات، ودخليها معاكي على درجة حرارة 180. تاخد لون من تحت اقفلي من تحت وشغلي الشواية، تاخد لون حلو من فوق وابدأي ان انتي طلعيها. ولكن في الطريقة دي تسوية الطاسة بتكون تحفة زي ما انتوا شايفين. ما شاء الله يا جماعة خطيرة، ريحتها حرفيا كانت قلب الدنيا. بصوا بقى نص كيلو من الدقيق عمل معانا كمية حلوة جدا، تقدري تاخديها بقى في مصيف، في رحلات، في نوادي، اعمليها غدا او عشاء او حتى فطار، مفيش اي مشكلة. بصوا بوريكم كده التسوية بتاعت العجينة مستوية وحلوة جدا، وحشوة البطاطس خطيرة، والجبنة الموتزاريلا عاملة شغل عالي كده جوه، تحفة. جربوها، متأكدة ان هي تعجبكم جدا. وانتظروا شوية فطاير كده سهلة وسريعة وكمان بدون لحوم، هتعجبكم جدا جدا الفترة اللي جاية. اتمنى الفيديو ان شاء الله النهاردة يعجبكم. ما تنسوش حبايبي تعملوا لي لايك للفيديو واشتراك ومتابعة، وانتظروني في فيديو جديد. مع السلامة.